Good morning, ladies and gentlemen. Welcome back again. Greetings, everybody, especially those people who are really interested to study abroad or pursue their studies or their scholarships in one of the common countries that offer this golden opportunity for people to pursue their study in master degree or PhD degree. I want to transfer you back to an episode that I talked in yesterday regarding my study of English in the United States and shared with you some of the experiences that I have experienced there, especially being a student in the MA degree program, getting the chance to learn and go through some of the major challenges of being in a master degree program, which is very interesting, rugged, solid, and transformational experience to anybody who studies an MA degree program. You understand that MA degree program is a very highly challenging and cutting edge kind of program that will transfer your experience as an English learner, as a specialist in your field, as a person who inspires to become someone who is very successful in their career and future. Let me stop here and transfer to Arabic. بالحلقة اللي تحدثت بها البارحة عن تجربتي في الدراسة بالولايات المتحدة، تحدثت نبذة مختصرة عن طبيعة الدراسة بصورة عامة، كيفية تعامل الأساتذة مع الطلاب، كيفية صناعة برنامج تعليمي شامل للشخص لتدعيمه وتطويره، تطوير مهاراته، وبنفس الوقت دعمه نفسيا ودعمه ماديا، لأنه الجامعة توفر منح وفرص للعمل بالنسبة للطالب اللي حاب أنه يشتغل داخل الحرم الجامعي. هذا ما ينفي أنه هناك بعض من الصعوبات، بعض من نقاط الضعف اللي ممكن أي مؤسسة علمية كبيرة تواجهها، خاصة أنه تستقطب طلبة من مختلف أنحاء العالم، فهذا ما ينفي أنه وجود بعض الصعوبات. تحدث لكم على برنامج اللغة اللي انضمينا له، هو اسمه Intensive English Program. طبعا Intensive English Program بالولايات المتحدة كل جامعة عندها مركز لتطوير الطلاب اللي هم جايين يقدمون على دراسة جامعية، لأنه أغلب الجامعات هناك أو الجامعات بصورة عامة متقسمة إلى community colleges, government colleges أو government sponsored colleges and private colleges. private colleges أو universities كلش مشهورة وتتطلب مبالغ كبيرة وقروض من المصرف حتى واحد يقدر يأمن على الدراسة بها. فحصولك على بعثة أو زمالة دراسية فرصة عظيمة جدا بالنسبة للشخص حتى يستغلها أبشع استغلال، حتى يطور نفسه، يعني يطلع على المصادر العلمية اللي موجودة، وبنفس الوقت يحاول أنه ينشر ويا بقية الطلبة والأساتذة والمختصين. الجامعة أيضا توفر لك فرصة لحضور كثير من المؤتمرات، يعني خاصة إحنا فصل الصيف أنا كان الأستاذ يقول لي أنت إيش عندك باقي بالجامعة، ليش ما تروح تسافر أو تغير جو أو أنه تروح تحضر مؤتمرات ضمن مجال تخصصك حتى تطلع على الإنتاجات الخاصة بالمختصين البقية، وتحاول أنه تأخذ نظرة ثلاثية الأبعاد أو رباعية الأبعاد عن تخصصك، بحيث أنه يكون عندك breadth and width in your specialization. فانضمينا لبرنامج اللغة الإنجليزية لأنه إحنا كان مطلوب من عند درجة 100 بالتوفل من 120. بهذا البرنامج عندهم تركيز أكثر شيء على ال reading and writing، لأنه بالمحصلة النهائية أنت راح تكون باحث وناشر. فحتى يسوي لك transformation، يعني هم عندهم شعار أنه MA and PhD is to transform you from a reader to a writer، تحولك من قارئ إلى كاتب أو منتج، يعني you have to be a prolific writer. عندهم عناصر كثيرة ومصادر كثيرة، عندهم مكتبة يعني تعليمية شاملة. الأساتذة اللي يبدون التدريب ويانا
يبدي الساعة 8 صباحا، ينتهي التدريب مالتنا يا أما 3 أو 4 عصرا حسب البرنامج والجدول اللي مخليه. طبعا كل أستاذ بالمركز التعليمي اللي احنا كنا منضمين له عنده توجه معين. يعني عندنا بعض الأساتذة كانوا توجههم على السبيكينج، فيطورون المهارات مالت السبيكينج مالتك، ياخذوك نشاط داخل الحرم الجامعي. أساتذة آخرين تركيزهم على الليسنينج، فالمادة اللي يدربون عليها هي الليسنينج. عندنا كانت أستاذة روسية بهذا المجال. عندك الكتابة أو الكتابة الأكاديمية اللي احنا نسميها academic writing، ينطونك مقالات، وهذه المقالات تعيد تسوي لها paraphrasing. عندهم تشديد كثير على أنه أنت ما تأخذ copy paste إلا تسوي له paraphrasing، لأنه دائما أنت لازم تكون مشارك أفكارك، مو فقط تأخذ copy paste أفكار الآخرين وتضيف لها اقتباسات. رأيك لازم يكون داخل، ورأيك لازم يكون بعد أنه تعرف آراء البقية وتحاول تقدم خطوة إلى الأمام، مو فقط أنه قال فلان وأكد فلان واعتمد الرأي الخاص بفلان على رأي فلان، ينتهي بيك المطاف كاتب لستة مصادر. لا، لازم يكون لك رأي خاص بيك. لهذا ينطونك مقالات تنتقدها، ينطونك مقالات تتأكد من الرفرنسز مالتها. أتذكر مرة أستاذ رجع لي بحث، لأنه كانت النقطة اللي مخليها البيريد احنا نسميها مسويها بالخط المائل، لأن أنا مظلل التايتل، فوية التايتل لازم يكون italicized، فرايحة النقطة ويا الخط المائل، فمنطينا عليها فيدباك. فتجديدهم جدا على الديتيلز. يعني أتذكر مرة من المرات كانوا يفتخرون، كان عندي أستاذ اسمه جون هاتشكوك، كان يفتخر بالاقتباسات مالته، فكان من يتحدث كان ينطينا الرفرنسز، الاقتباسات. قال فلان بالصفحة الفلانية في الكتاب الفلاني، يعني خاصة مجال علم اللغة كانوا دائما ضليعين بيه، وعندهم أغلب الأساتذة اللي يتحدثون لنا عندهم الإنتاجات البحثية مالتهم. فالحلو بالموضوع احنا كنا معتمدين على برنامج اسمه مودل، حاليا شائع جدا بالجامعات العراقية، احنا درسنا عليه بال2009. أول ما تبدي البرنامج الخاص باللغة بتدريب اللغة الإنجليزية ينطونك حساب مودل. هذا الحساب أكاونت أونلاين تدخل إليه تلقي الكورس مالت الأستاذ. بالكورس مالت الأستاذ منطيك الجدول مال كل الواجبات اللي أنت عليك تسويها وبالديدلاين، وحتى ينطينك تنبيه، فتقدر بالموقع تفعل التنبيه، تضيف إيميلك فيجيك إشعار أنه باقي لك مثلا 6 ساعات على تقديم البحث مالتك. فهذا يلزمك وقتيا بإدارة وقتك بطريقة مناسبة. أهم شيء إدارة الوقت بالنسبة لطالب الماجستير اللي حاب يطور لغته، أهم شيء إدارة الوقت. فينطيك شنو راح تأخذ هذا اليوم، شنو راح تأخذ باكر، شنو راح تأخذ بعد باكر، والبحث النهائي شنو تفاصيله. والحلو ينطيك نماذج مال بحوث سابقة حتى تطلع عليها، وينطيك لستة بالقوائم مالت البحوث، ما يخليك تايه. ينطيك قائمة بالمصادر اللي انت ممكن تعتمد عليها في بحثك، وهذا شيء رهيب جدا، بحيث انه انت تجي فقط مهمتك انه تكون بحث بالدي ان اي مالتك وتقرأ كثير. فعندك مثلا اني فرضا باكر عندي درس listening and speaking، فمن اجي ادخل الويب سايت مالتي، انا حقيقة عندي وقت فراغ اطلع يعني غير جو، يعني اتمرن، اروح للجيم، اطلع ويا اصدقائي للسبوي. اضافة لهذا عندي وقت للقراءة اللي هو اكثر شيء لازم يكون، وقت للعمل. فمن تجي تريد تشوف شنو جدولك الخاص بالlistening and speaking، راح تفتح الملف، راح تفتح الويب سايت، راح تلقي الملفات المطلوبة لك recommended compulsory يعني اللي لازم تحضر لها، تنزلها تروح تطبعها بالمطبعة اللي خاصة بالجامعة اللي أصلا أنا تحدثت البارحة منطية بها رصيد، فتدوس print هي رأسا تطبع، تروح تلقي جاهز تسحبه من الجهاز. إضافة لهذا تكون مهيئ المشروع مالتك بالنسبة لباكر، شنو راح تقدم، شنو راح تشارك فيه الأستاذ. الشغل الخاص بالجامعات الأمريكية خاصة شغل تيمز، لأنه ما يريدون يخلون الطالب ينافس وحده ضد البقية. أكو بعض الطلبة ممكن شخصيته ضعيفة، فلازم يبنيه ضمن فريق.
فينوعوا لك مصادر التدريب، حتى بنفس الوقت ما يظلموك بمادة دون الأخرى. الهدف الرئيسي مالتهم هو بناء لغتك وبناء شخصيتك وبناء قدراتك على الكتابة والإنتاج، فيخلونك تنتج وتقرأ بنفس الوقت، ما يخلونك في منافسة مع بقية الطلبة أو على الدرجات. فتلاحظ أنه تقييمهم دائما يكون بسكيل، يعني A plus A minus B plus B minus C ما مسموحة، اللي هي 79. لازم يكون حتى تاخذ الستاتس مالتك يكون مقبول بالجامعة وما تنطرد، لازم يكون الستاتس مالتك B minus فما فوق، وما مسموح لك انه تاخذ C مرتين بالسمستر والا راح تنطرد من الجامعة، لان عندهم معايير صارمة جدا بهذا الشأن. يحتاج انه تتدرب وتتعب حتى تاخذ P plus، ترضي الأستاذ وترضي الفريق مالتك. بالفريق دائما احنا كل من يجيب القهوة مالته، فاحنا مسند إلينا مثلا عمل مشروع مشترك عن استبيان. فهذا الاستبيان نجي نشوف المصادر اللي نطانا إياها الأستاذ نقراها، وعادة ما يخلوا لك مصادر هواية حتى يخلوا لك مصادر محددة تختار من عندها، تختار عناوين، حتى ينطونك عناوين الخاصة بالبحث اللي ممكن تقدر تشتغل عليها. مو أنت نفسك تروح تسوي يعني إبداعات من عندك وما تكون ضمن نطاق العمل مالتك. احنا إذا مثلا بالESL فالبحث مالتك راح يكون ضمن هذا النمط أو هذا السياق، وعلى هذه الشاكلة. المهم، عمل الفريق متعب بالبداية، لأنه من الصعب إقناع الكل بجزء معين من بحث. ثانيا لازم يكون الكتابة مالتك دقيقة جدا، فتلاحظ دائما احنا كنا في بحث عن شخص يدقق الكتابة مالتنا حتى يطور الكتابة مالتنا وينطينا فيدباك. حتى الأمريكان والبريطانيين اللي كانوا يداومون ويانا والأجانب كانت عندهم نقاط يعني يركز عليها الأستاذ، ينطيهم فيدباك مثل ما ينطينا احنا، فماكو فرق، الكل سواسي. احنا ذكر احنا دخلنا مجموعة بحدود 20 إلى 30 طالب، من ضمن يعني 10 إلى أكثر انسحبوا هم أمريكان، يعني راحوا غير تخصصات لأن شاف التخصص مالتنا صعب، اللي هو علم لغة جاف شوية بالبداية. فالبحوث مالتنا دائما تكون متركزة على هذا الجانب. لهذا شغل الفريق يكون متعب، لكن لأن لازم تتطور عندك مهارات التواصل مع بقية الأفراد. أنت مو في منافسة وماراثون مع بقية الطلاب، لكن أنت شغلك تعاوني معهم حتى تنتجون مشروع مشترك. لهذا الجامعات تلقيها ناجحة، لأنه عملهم متواصل وعملهم تعاوني مع بعض الاستثناءات. يعني احنا كلنا بشر، فدائما نكون عندنا نقاط ضعف. بهذه الحلقة تحدثت لكم عن جانب كيفية بناء الفريق للحصول على مشاريع ناجحة، وبنفس الوقت زيادة إمكانيتك على التواصل والحديث وإقناع الأطراف الأخرى، فتتمكن من إيصال الأفكار الخاصة بك، التعاون مع بقية الفريق، مو يكونون أعداء ضدك ويلعبون من وراء ظهرك. كل واحد من عندهم إلى دور معين وإلى جزء معين يساهم به، حتى بالمحصلة النهائية الفريق مالتك يكون محصل على سكور عالي بالاختبار، وبالمحصلة النهائية تكون الدرجة مالتك مقبولة ويكون عندك good standing academic standing. هاي حلقتنا اليوم، أتمنى تكون استفادتوا من عندها. ممكن أنه تنطيك حافز حتى تغير جزء من الأفكار اللي عندنا بخصوص فكرة التنافس ما بين الطلبة. لازم يكون العمل كفريق أفضل لبناء الفريق، وبنفس الوقت وصول إلى يعني مشاريع إنتاجية بحثية أو أكاديمية ناجحة. ربي يحفظكم. مدرب الولايات خالد.